السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اش تعودوا مزيانين؟ هذا هو الجزء الثاني ديال المخازن. فقنا مع 8 كيما بحال هكاك، جينا لهذا الاتجاه ديال ال château كما تلاحظوا. المهم انا تنتسنى دابا علي على اساس انه فهمتي خرج من عند عائلتهم على اساس نديرو هاد ال direction. في هذا الفيديو ان شاء الله يكون واحد الفيديو اللي طويل. حاولت نقتصد اصلا في التصوير وحتى في المونتاج، دابا نحاول نقتصد mais غيبقى طويل. donc ما نطولش عليكم، فرجه ممتعه، نبداو. الشبيبة باقي تتحركوا، باقي تمشيو. هادي 50 دقيقة بالضبط ديال ال marche. الطريق لهاد الجهة هادي بالضبط باش تكون الأرض من ديك الشعبة وتتدور على اليسار بالضبط، فهمتي مزيانة فوتي هذاك المرسو ديال الشعبة. donc باينة مزيانة واسعة وما معقداش. عاد تبارك الله وصلت عندي فيها شي مناظر اللهم بارك. surtout ان الشرق جاي من هنايا، الشميشه طالعه مع هاد السطح هذا الكبير مدرقه. donc دابا حاليا ما تتوشناش الشمشه. donc ان شاء الله نديرو ال direction، مازال نتمشاو باش يلا نلقاو. حبيت غير نشارك معكم هاد شوية ال partie من الطريق على اساس انه ما تقنطوش وتعرفوا الطريق كي دايرة. donc خاصني نطفي ال GoPro على اساس انني نقتصد شوية في ال batterie. واش هي هذيك من ديك الطريق نيت؟ ما حاش واش كاينه شي بلاصة بالضبط محكومة تما؟ كاينه شي بلاصة محكومة؟ بارك عليك. ضروري نطلع كاع مصر. نشوف شي الحل، ما ضروريش. شوف هذا سميتو هذا. شي حاجة ديال الفخار غالبا يكون شي واحد لحق من الفوق. OK غالبا تكون هذيك تجبدات من وصلتي. الله اكبر. انتم الخوت شي كاع عليها. عطيك التليفون ديالي ديال شي تصاور. ولا عرفتي شنو، نصورك بتليفوني تعاود نصيفط لك سميتو بلوتوث. donc خاصني نحبس الفيديو هنايا. انت نتمشى انتم تبارك الله وصلت عندي تتوصل لهاد اخر موسى هادي. شوفوا تبارك الله على الجمال. donc الطريق اللي فيها بالضبط واللي تستاهل انا تصور هي هادي. شوف الناس القدام شنو علاش قادين. شوف تبارك الله على الطريق مقادين، الطريق بالدرجات ديالها كل درجة تحمقك. شوفوا على الطريق، هذا هو السنسور. هادو اللي تيقول لك بلادنا ما فيهاش اللي تشاف. شوفوا تبارك الله بالضبط. بسم الله. هذاك اللي جاتو l'idée ديال انه يبني هاد الطريق في هاد الطريقة هادي، اللهم بارك. حتى هاد النحل تا هو تيصيب العسل. ها؟ حتى هاد النحل الصغير تا هو تيصيب العسل، ولا هذا غير دبان؟ دبان ماشي هذا غير دبان. هذا كاين واحد النحل صغير تا هو فهمتي نفس الصوت. OK وصلنا للظلمة دابا. جبت لكم التليفون. لا حول ولا قوة. بسم الله. OK donc المستوى الخامس. ما كاينش يصحابني واش نلقى هاد الطريق هادي. شوفوا هاد الطريق بدات كيتبنات. يا الهي شوفوا منين تبنات بالضبط ما بين هاد جوج جرفه. يا الهي جرف حدا جرف. ما عرفتش بدات واش ال GoPro غتبين لكم هادشي. هذا هو l'ascenseur ديال الناس القدام. تبارك الله وصلت. هادشي ديال الخيال العلمي. البيت ديال العساس. صح، وتيدوزو من هنا باش يدخل الجهة الاخرى. تبارك الله وصلت. تدوز عاوتاني وتدخل. جوج طرقان. جوج طرقان، كاين هادي وتطلع من l'ascenseur ولا هادي معقدة شوية. سبحان الله، ناضي داك كيف ما يمكنش انك تدوز بلا ما يشوفكش، وإلا ما كنتيش من ولاد المنطقة بالضبط فهمتي، يقد هو يشوفك وما تشوفوش. عجبني الطريقة ديال التفكير ديال الناس القدام، يا سلام سبحان الله. هذا بحال الاستراحة، طلع الفوق، طلع لهاد الغار، تجي لهنا تستراح كما بحال هنا. على اساس انك الا ضربتي هادشي كامل بالضبط غالبا تكون فيك باقي العيا. سبحان الله، فيها واحد اللي غار هنايا. شي ما عرفتش بالضبط واش ديال شي كائن ولا شي لعبه كيما بحال هكاك. داخل هو. عرفت شي اللي يقولوا شي تعليق هكا. داير كرياج مازال. سير سير بحالكم. يا سبحان الله العظيم، خلاش هادشي غالبا يكون هاد الذات، اما يكون غالبا حيت كنت داير هاد السلوك هما اللي تزادو، يكون هادشي اللي طالع من سميتو. كاين شي السياحة. كاين شي السياحة فوجية. تقول لك كاين شي ناس جايين من تما. هاي قد هي هذوك اللي كنتي وريتيني ياك؟ لهاد الجهة. كاين هاد الجهة وكاين هاد الجهة. donc إلا كنا هبطنا بهاد الطريق هادي ياك؟ إلا كنا قلتي لي نديرو ديك الطريق المختصرة كيما كاع حال. فين جات؟ من هاد البلاصة هادي. donc على داك الحساب كيف خاصنا نمشيو لهاد البلاصة هادي هي الأولى. donc حنا تنتواجدو في مخازن أكجكال. deuxième partie. كما شفتوا البارح بالضبط كنا سجلنا فيديو من الجهة الاخرى، ودابا سجلنا من هاد البلاصة الاخرى. donc الناس اللي كانوا متبعينا بالضبط كانوا عارفين اننا وصلنا لواحد الراس بالضبط، ما كاينش possibilité ديال انك تزيد تكمل. donc دابا بدينا لكم من ديك البلاصة اللي فاش استعينا. donc الفرق ما بين هاد البلاصة وهاد البلاصة في الحقيقة هادو كاملين، هادو انا نوريكم اللي كانوا يبانوا، هادو وهادو تبناو في نفس العام، نفس التاريخ. غير هو هادو تيبانوا انهم مازالين جداد، ماشي جداد، باقيين التكوين ديالهم باقي هو. تتلقى مثلا فهمتيني هادو كاملين رايبين بغض النظر على الترميم. هادو الاخرين بالضبط كان ساهل ان الواحد اي واحد بالضبط جاي باش انه يجي يطل، تيجي تيطل بالاولاني، تيطلع على هادو هما الاولانيين. كيف انهم هادوك تخربوا ماشي بفعل العوامل ولا الطبيعة، العوامل المناخية كبحال مثلا الشتاء، mais تخربوا بالايدي البشرية. هادو باقيين صايرين، مع العلم انهم فهمتي كلهم عريانين، كلهم تيطلعوا على العوامل المناخية المختلفة. هادو شوية. donc كيفي ان هنايا بالضبط كاين شي حوايج كي بحال هاد الصدوم هذا، الصدوم هذا هنا بالضبط باش تجي الطريق ما بايناش، ضروري ما خصك guide. كاين عندي واحد السيد بالضبط راه هو جالس معاه، نصور شوية ونعاود نشوف لكم ونخلي لكم النمرة ديالك انتم. فهادي بالضبط راه شفتو فوق كاع التقاسيم تقريبا فهمتيني العادية. donc هادي راه مقسومة وباقا مبنية وباقا هي هي. donc هادي حتى هي نفس القضية. هادو ما تضروش بزاف، مع العلم انه هادو باقي ما تعاودش ليهم الترميم، كاين شي حوايج اخرين، شي وحدين اخرين مازال فيهم الترميم. donc هاد المخازن كانوا تيستعملوهم انهم يخبيو فيهم الماكلة بالضبط، قامح، حضره، شعير يمكن، وزيتون. ما عرفتش واش الزيتون كاين ولا ما كاينش، على حسب ديك الحقبه. كاين اللي تيقول لك ان تنطلعوا في السلوم، كاين اللي تيقول لك ان هاد المخازن بالضبط العمر ديالهم شي 400 عام. mais شنو نقول لكم، هذا بالضبط اها واخا انا جاي، هذا بالضبط ما كاين حتى شي تاريخ. الدري الاخر شافني طلع تيقول لك صافي حبس حد هنايا، ما تعاودش تطلع للفوق. تيقول لك مسؤوليتي تقتضي انك توصل لهاد البلاصة بالضبط، فهمتي، وبارك عليك. بالنسبة لهم بالضبط تياخذوا بزاف العوامل السلامة كما كحال. donc هذا هو الحاجة الوحيدة باش انك تكون جاي بالضبط، فهمتي، مقيدي بشي حد تيقول لك لا انت راه مسؤوليتي جاي معايا، donc خلي عليك داك التهور. مع العلم اننا ما تيجينيش التهور، حيت اي خطوة بالضبط تحسبها. الناس اللي جاو لهنايا لهاد البلاصة بالضبط غالبا خاصكم انكم تجيو مع guide وتحترموا شوية ديال هاد الاتاويش. غادي نقسم على 4، ندخلو لداخل نشوفو شنو فيها. بسم الله. ايه راه باقا خاوية، ايه مقسومة على 4 كما كحل، ولا هادي مقسومة كاع على 5. mais ما كاين حتى شي حاجة تقول لك شنو كانت تختي تخبى هنايا، بحكم انه اخر مرة يمكن استعملوهم تكون استعملوهم في الخمسينيات بالضبط، في ال période ديال الاستعمار. donc هربوا بالضبط من الاستعمار وتخباو هنايا. donc كتكون شي الصناعة دازت على اخر استعمار. donc ce qui fait ما تقلبش على حتى شي حاجة. هادي نفس القضية مقسومة بواحد الطريقة اللي في شكل. donc اي حاجة بالضبط ديال الزرع كما كحال دايرين للجهة الاخرى. وكاين deuxième étage، ما عرفتش انا نسيب لها حتى شي حاجة من الفوق. الثانية حتى هي نفس القضية، هادو كاملين بقاو بلا ترميم. هادي حتى هي نفس القضية، وهذا هادي تثير الانتباه، هذا باش صارت الانتباه ديالي. ما عرفتش واش وقع عليها الترميم ولا ما وقعش عليها الترميم، ما عرفتش. الا كنتو شفتو الطريقة ديال البني ديالها، فهمتي، فيها واحد الزواقه، ما عرفتش بالضبط واش الناس بالضبط قبل من 400 سنة بالضبط، فهمتي، كانوا تيفكروا انهم يبنوا بجماليه، ما عرفتش. هذا تساؤل. هادي حتى هي نفس القضية، هادي غالبا هيكون وقع عليها حتى هي ترميم، بحكم كما تشوفوا ان هنا كاين سميتو كاين brique، والتكنولوجيا ديال ال brique شوية تيبان لي انها متقدمة. المهم الناس ديال التاريخ بالضبط هما اللي يقدروا يعاونوني في هاد الليلة هادي باش ما نبقاش نعطي شي معلومة. oups شدتني، باش ما نبقاش نعطي شي معلومة اللي غلطه. donc هنا ما حاجة تبان لكم حتى شي حاجة، sauf واحد الحاجة بالضبط تسمى تريات. بالنسبة لينا خاصنا نعاود نشعلو فيها الضوء حيت هي تتبان ليا تكون مهمة. OK تريات ايه هادي، اي واحد السلة بالضبط، فهمتي، تكون مصايبه من الجريد ديال النخل. يعني ما عرفتش بالضبط نقدر نقول لكم ان كان هاد البلاصة كان فيها الزرع، ونفس الثقافة ديال البني نفس القضية. oups هادو كاملين نفس l'idée. oups مزيان، خاصنا نعاودو نطلعو لهادو. هادو كما تشوفوا راه مقسومين حتى هما على 4. هادي كريبه، كاين واحدة داخله لداخل كاع، كاين هادي حتى هما باقيين مبنيين، كاين وحده اخرى هنا الفوق. قمة ديال الروعة صراحة. هادي différente حتى هي، خاصنا ندخلو ليها. oups مكاينش. هادي غالبا يكون وقع عليها ترميم brique، هادي يكون وقع عليها ترميم، دولنا ليها ال brique. وهاد عاوتاني الطريقة باش تقطعات هادي، تبقى ليا finition ديالها شوية طلع سكيف. هادي تكون تبنات يمكن فيها من ديال الاستعمار تزادت. إيه ما ساهلاش انك تخطى هاد الحوايج زادو. ها ما درجاتش. هكا هادي بالضبط فهمتيني تكون تبنات هي مفصلينها بالعوج. هادي حتى هي نفس القضية. هذا بني غالبا يكون أحدث بحكم أنه ما مبنيش بالحجر، مبنية بالطوب. تكون عادية أنها تزات ولا أنها ترم سميتو داروا لها إعادة ترميم. donc خاصنا نشوفو هاد الفوقانية بحكم أنه كاين درجة ثانية. هي متاهات ومتاهات. oups راسي. هادو كاملين اللي كنت قلت لكم كنتعاود لهم الترميم. علاش؟ بدات تتبان لي واحد الحاجة بالضبط سميتها الميكا او النايلون كما كحل باش يغطيو هادشي على القطرة. donc هاد ال partie بالضبط فهمتيني تكون غير مؤخرا بالضبط ترمات. وهادو هذيك السليله اللي كنت قلت لكم تتصايب على اساس انه تيديروا فيها الطحين والشي الاخر. ما عرفتش بالضبط واش غتكون من جريد النخل، سي مصنوع من جريد ديال النخل. donc بلاصة تستحق انها فهمتيني الواحد يجي يشوفها، هي امنه. الواحد غير خاصو يتخطى يتحلى بشوية ديال الحيطة والحضر. الله عشان يجي يشوف هادشي كامل. هادشي مع السنين. مع السنين كما كحال. هنا كاين واحد الميني غراب. غراب ميت. انا الناس ما بغيتش نخلعكم، mais غالبا ن partager معكم معايا التجربة والسلام. انا كاينه لفعه، هادي اصلا ما تنظنش انه تكون سامة شو. غالبا الفائدة تيكونوا سامين كما كحال، تيكون عندهم غدد فين، غدد ديال السم. دابا باش نزيدو نتاكدو وحده ميته. علي هنايا بالضبط انت تدير سميتو تدير guide. كنمشي مع الناس. انت تمشي مع الناس كما كحال، و même temps فهمتي عندك دار كما كحال تستقبل فيها الناس. الدار ديالي تقريبا المخازن. هي donc بين الدار ديالي والمخازن شي 15 دقيقة. 15 دقيقة بالضبط. donc مزيانه بالضبط. هي جات من هاد البلاصة هادي فهمتي، ما بعيداش بزاف كما كحال. donc في الجولة الاولانية بالضبط الا كان الواحد باغي يدير شي جولة تهبطوا النهار الاولاني مثلا لهنايا لهاد البلاصة بالضبط فهمتي facilement. وكاين عاوتاني الطريق الجاية اخرى من هاد البلاصة هادي شوية بعيدة. بعيدة. هي صعب ان الواحد بالضبط فهمتي يجي ليها بوحديتو اصلا فهمتي، وما بيناش الطريق وكثر من داكشي معذبة. Donc ضروري ما خاصكم. المهم انا نعاود نخلي لكم النمرة ديال علي بالضبط في الوصف، اللي باغي يدير هذا ال trajet هذا، فهمتي، يعيط عليه، فهمتي، يرسم معاه. مرحبا. ونخلي لكم حتى النمرة ديال خو، ياك؟ اه. المهم فتي عليا النمرة ديالك كما كحال في الفيديو تكون احسن كما كحال. نقول النمرة ديالي 06 68 06 68 43 43 06 06 70 70. Donc هي نمرتو كما كحال راه ضيفه تبارك الله. هنا مرحبا بك. انت تيسر. Donc نمشيو نكملو سيدي علي. مرحبا، يلا بسم الله. OK، هاد النص كامل اللي كلهم معاودين في الترميم، ياك؟ اللي هادو كاملين معاودين في الترميم. لا، هذه حجر. هذا ما غير غير السقف كما كحال. Donc هاد الزواقه بالضبط، فهمتيني، اللي كاينه هنايا كانت اصلا الناس قدام هما اللي بانينها. غير. Donc السقف هو بوحديته هو اللي معاود. انت شنو كنتي قلتي لي سميت ديال السمية ديال الجمعية؟ الجمعية كاين في بوتفرده. في بوتفرده كاين شي جمعية كما كحال، فهمتي، هي اللي كانت تكلفات بهذا الشيء. Donc وزارة السياحة بالضبط، فهمتيني، الا كنتو بغيتو تستثمروا ولا مثلا ديروا شي شراكة. هذا المخزن اللي هنا احسن من هذاك اللي لهي. هادو كامل هنا بعيد شوية، هذا المخزن بعيد شوية. هادو كاملين بالضبط، فهمتي، باقيين التفاصيل ديال البني كما كحال باينين تما، بحكم ان الناس تيزوروهم بزايد، فهمتيني، ما كانوش يمكن غالبا تيحترموهم كاع ريبوهم. هذا شرجم بالضبط، فهمتي، هذه صندالة قديمة. يقول إيركس. إيركس هذا شنو هادو؟ هذه صناعة محلية. الناس القديم اللي كانوا تيلبسوهم كما بحال السورتي وين إيركس. إيركس هادي، فهمتي. Donc هي كلها تتبنى من الإطارات ديال الطوموبيلات. هي تيكونوا صحاح. وهذا بالضبط، فهمتي، غالبا، فهمتيني، ماشي شي حاجة اللي قديمة، تكون غير شي حاجة اللي جديدة غالبا. لحد القضية فيها مسامر وهذا الخشب دايز من الماكينة. هذه هي الشجرة اللي كنت قلت لك علي. شنو هذه الماركة هذه؟ امرسيط. هذا هي شنو سميتها؟ امرسيط. كنقول امرسيط كيزو جوج. امرسي كيزو. كيزو هذه غالبا، فهمتي، شجرة محليه كما كحال تيقطعوا بواحد الطريقة اللي في شكل، فهمتي، على اساس انه تيديروا بها كلشي، تقدر انك تسقط بها و même temps دير بها ساريات كيف بحال هكا. وسبحان الله، هذه مقاومة للعناصر الجوية كما كحال الشتا ولا l'humidité ديال كيف بحال داير ليها ال vernis ديالها، فيها vernis ديالها خاص. Donc هادو تعاودو كما شفتو، هادشي اللي تنقول لكم تعاودو. هاد الكادر دابا، فهمتيني، ماشي الكادر اللي كان فيها. هاد البيزاكارت هما اللي تيبان لكم ان هادشي معاود. بالنسبة للحيط غالبا اللي قال لك هذا 9 كاين محار هنا. وهاد البلاصة بالضبط كاين واحد ال vue تبارك الله وصلت عندي ناضي. مازال كاين واحد ال partie اخرى هنا. دابا المشكل ديال ال batterie عندي 50%. نحبسو غالبا الفيديو هنايا تنعاودو نوصل للجهة الاخرى. هذا قديم ديال الاستعمار، وهذه بيت كامل مهزوز على الارض. يا سبحان الله، كيف حال جدودنا عندهم طوموبيلات دايرين بحال السواري، دايرين la cave. La cave. يا سبحان الله. Donc هذه مهزوزة على الارض كما كحال، بغض النظر تطيح الشتا كما كحال ما تزعوتش توصل ليها. التكنولوجيا قديمة ومتقدمة. هذه البلاصة غالبا ما يكونوا تيديروا فيها الماعز، بس هو تعالي قال لي انهم تيجيبوا المعز لهنا هاد البلاصة بالضبط، بحكم انهم في الانبات ديالهم هنايا ما كاينش الديب كما كحال، عكس ديك البلاصة اللي محلولة. Donc الواحد تا بالضبط تيجيبوا البنات لهنا تيحطوهم. صورنا هاد ال partie هادي، غنكملو حتى لديك ال partie الاخرى. نحبسو التصوير هنا باش نقصدو على الباقي.